مرحبا بكم بمحبي قناة الكابتن لتربية العصافير. قبل أن نبدأ الفيديو أتمنى أن تضغطوا على زر اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وباي باي باي باي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يرفع الوباء والغلاء عن مصر وعن جميع دول العالم، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد أشرف الخلق صلى الله عليه وسلم. الفيديو بتاعنا النهاردة مهم جدا اللي بيربي طيور روز وفيشر، لأن أنا في الفيديو ده هعرف لك إزاي تفرق بين الروز والفيشر، وتبقى عارف إن ده فيشر وده روز، بحيث إنك أنت لو اشتريت التاجر ما يضحكش عليك ويديلك فردة من روز وفردة فيشر، لأن هما الاتنين عائلة واحدة اسمها عائلة البركاديلو. والفيديو ده فيه اللي هيستمر ويقعد معانا للنهاية هيبقى فيه معلومات كتيرة عن الروز والفشر. مش شرط ان انا اياه هيبقى عن التفريق بين الروز والفشر فقط، لا، بتبقى فيه كلام بيكون فيه معلومات برضو في النص كده. وما تنسوش تعملوا لنا لايك، لان اللايك بيرفع الفيديو، وتعملوا شير لجميع مواقع التواصل الاجتماعي لزملاتكم كلها او الناس تستفيد من هذا الفيديو. ونبدأ على بركة الله. هي أهم الفروقات بين طائر الروز والفشر. أول حاجة هنمسك هي الروز، وأنا جايب لكم هي فيديوهات طبعا للروز وفيديوهات للفشر، وصور للروز وصور للفشر، بحيث انك انت تطلع بإذن الله من الفيديو تعرف منور وهلة كده، تبص على أي طائر تعرف إن ده طائر روز أو طائر فشر. نمسك فجأة في الروز اللي هو الحجم. الحجم الروز بيكون أكبر في الحجم من طائر الفشر، بيكون حجمه أكبر. ده أول حاجة. لكن الحجم بيبقى إيه أكبر بقليل، يعني مش حجم يعني إيه كبر بارز قوي، لكن بيبقى إيه أكبر منه. ده أول حاجة. تاني حاجة اللي هو إيه نمسكها، الألوان. الألوان في طيور الروز بتبقى أقل، أو طفرات بتبقى أقل عن طيور الفشر. الفشر ليه طفرات كتيرة جدا جدا جدا، وفي غاية من الروعة والجمال، والألوان بتاعته زاهية وأجمل. أنا بعد إن هو طبعا طير الفشر من الطيور الجميلة جدا في ذات الألوان الزاهية عن الفشر، عن الروز. ده تالت حاجة اللي هو من ناحية المنجار. كل ده طيور روز طبعا، لغاية ما يجي الفشر هقول لكم ده فشر. المنجار طبعا بيكون في طيور الروز. جميع طيور الروز بلا استثناء ما في بيكون منجارها زي ما انتم شايفين في الصورة بيج او عاجي، زي ما انتم شايفين في الصورة ده، لكن ما بيبقاش احمر. يعني يبقى جميع اي طائر روز تشوفه منجاره احمر تعرف انه ده يا فشر، لكن اللي منجره زي كده بيبقى روز. لكن مش هو الاختلاف اللي هو نقدر نعول عليه ونقول الفرق الوحيد اللي ما الذي لا يمكن ان يكون مشترك بين الاتنين. يعني المنجر الاحمر موجود في الفشر بس، لكن في فشر مش منجر احمر، في فشر زي الروز كده منجره نفس شكل الروز. فعشان كده خدت بالك ايه، وهوريها لكم في طفرات تاني جايبها لكم بالصوت والصورة. ان في طفرات في الفشر بيبقى منجرها ايه مش بيبقى نفس لون المنجر اللي انتوا شايفينه في الصورة ده، مش احمر. يبقى دلوقتي يبقى احنا ايه نمسك في حاجة تاني بقى، الأهم والمهم اللي هتفرق بينها بين طار الروز والفشل، اللي هو الجفن اللي حوالين العين. ده جميع طيور الروز ملهاش جفن حوالين العين. لاحظ وركز في الصور اللي أمامك، في جميع طفرات طار الروز تلاقي العين واسعة ما فيهاش جفن حوالين العين. الجفن الابيض هتشوفوه في الروز، هتعرف خدت بالك تفرق بقى ايه بين الروز والفشر في العلامة اللي هي ما بتختلفش. اول ما تشوف الجفن حوالين العين ابيض هتعرف ان ده طائر فشر. ما يبقاش روز ابدا، لا يمكن يبقى روز ابدا، ولا يمكن الروز والفشر يشتركوا مع بعض في الجفن. يبقى الفرق الوحيد الذي لا يوجد بين الفرق الوحيد اللي بيكون غير مشترك بين الروز والفشر اللي هو الجفن.
الجفن الابيض اللي حوالين العين بيكون فيشر، وهتيجي حالا الفيديو بتاع الفيشر واوريهولكم. لكن ركز على العين بتاعت هي الروز، ان هي ملهاش جفن في جميع الطفرات وجميع الالوان باختلاف الوانها وطفراتها، ملهاش جفن زي ما انتوا لاحظينه فيها العين. يبقى ركز انت، خدت بالك وانت بتبص في العين، بحيث انك انت لما تتناجل للفشر تعرف ايه الفرق. يبقى انت حط في دماغك ايه لون الجفن اللي حوالين العين. هتخش بقى على الفشر. اللهم صل على النبي. شوف الفشر بقى، هتلاقي خدت بالك الجفن اللي حوالين العين. لاحظ العين الجفن ابيض في جميع الطفرات وجميع الالوان وجميع الاشكال. لاحظ خدت بالك ان ما شاء الله الصورة دي معبرة جدا، هتلاقي فيها طفرات كتيرة. ولاحظ خدت بالك هنا الجفن الابيض اهو، جبت لكم بصورة واضحة جدا. جفن ابيض طبعا ما حدش يختلف عليه اتنين، واضح جدا. وخدت بالك اللون المنجار احمر هنا، ده اللون اخضر، العصفور لونه اخضر، ده اصل الفشر اللي هو اللون الاخضر. لاحظ انت المنجار بتاعه احمر هنا. يبقى احنا لما نشوف طائر لونه احمر منجاره احمر نعرف ان هو ده فيشر. لكن برضو زي ما انا قلت لكم مش شرط ان هو ايه يكون ممكن يكون فيشر ومش ومنجره ايه مش احمر، زي ما انا برضه هوريكم في بعض الطفرات التانية اللي هتيجي في الفيديو. ده لاتيني عين حمراء فيشر طبعا. يبقى انت خدت بالك دلوقتي، لاحظ انت المنجار احمر، والدايره اللي حوالين العين اللي هو الجفن ده بيكون ابيض وواضح، ده تعرف ان هو ايه ده فيشر. هوريلكم برضو فيديو تاني حاطط فيه الروز والفيشر. هذا الفيديو دوه حاطط فيه طيور روز وفيشر مع بعضيهم، بحيث انك انت لو لاحظت ال الاخضر ده فيشر طبعا، ادي عينه واضحه، واللي كانت جنبه دي اللي هي بتتنجل، واللي فوق اللي ماسكه على السلك دي يا روز طبعا. لاحظوا ان عينها ان هي ايه ما فيهاش الجفن ايه بتاعها. شايف؟ هتبص علينا دلوقتي حالا في الفيديو هتلاقي ان عينها ايه دي روز. دي روز عينها ايه ما فيهاش الجفن ايه الابيض، والخضر اللي من تحت دول في فيشر. الصورة دي برضو طفرة من طفرات الفيشر البورسيناتا. برضو جبنا لكم الفيديو تاني هنا وضحت شوية الفيديو ده. ده هنا بقى ايه فيشر لاتيني عن حمرا منجره احمر. لاحظ خدت بالك ايه الجفن، برضو الجفن ده اهم حاجة. طيب واحنا بنتكلم كده، هل ينفع ان انا اجوز الرز مع الفشر؟ ينفع ان انا اجوز الرز مع الفشر من عائلة واحدة. لكن خدت بالك ده برضو فشر تاني، برضو طفرة تاني بورسيناتا. هتلاقي وشها اسود، منجرها احمر، الجفن باين طبعا. طب نقول هل ينفع ان انا اجوز الرز مع الفشر؟ ينفع يتجوزوا عادي، لكن المشكلة فيها ان الطائر اللي هيطلع بعد كده هيطلع ايه طائر عقيم. عشان كده خدت بالك ايه ما ينفعش ان انا احط رز مع فشر للناس اللي هتنتج. لكن ودي الحتة دي المعلومة دي لازم تعرفها، عشان انت لما تروح تجيب جوز من بائع او تاجر او كذا ما يديكش فرد فشر وفرد ايه روز وتجوزهم لبعض لو انت عايز تنتج منهم. لان الطائر هيطلع ايه اللي هينتج منهم هيطلع يبقى بغل يعني ايه، يعني زي البغل اللي هو في الطبيعة اللي هو زي الحصان، بين الحمار والحصان. لما تجوز انت حصان مع حمار فبيطلع البغل ده ما بيخلفش، يعني ما ينفعش ان انا ما يبقاش فيه بغلة وبغل مش بيخلف. فهي دي المعلومة المهمة اللي انا ايه كنت هقولها لكم، ان هو ما ينفعش نجوز الرز والفشر لان الناتج منه هيكون ايه بغلة، والبغل ده عقيم ما بينتجش. لكن ينفع انك انت تشتريه للزينة، ما فيش مشاكل منه. وما تنسوش دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.